كل سنة وانتم طيبين. وبمناسبة المولد النبوي الشريف الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، هنقول شعر جميل للشاعر محمد أحمد علي فضل. والدي يا نبي الله، يا نبي الله صدقت الرسالة، يا حبيب الله أحسنت المقالة، سرت بالإحسان في حب وهالة، نال قلبي من سنا طه منالا. يا رسول الله يا روح الأمان، يا رحيق العفو في وجه الزمان، يا نصير الحق في صدق الجنان، أنت أنوار الهدى في كل آن. ها هي الدنيا تجلت بالسخاء، في كمال النور في بر السماء، في صلاح الأمر في معنى الضياء، قد سلكنا النور من بعد اقتداء. في رحاب الحق في جو الصفاء، والمنى والحب في ثوب الهناء، إنه الإحسان في صدق الرجاء، إنه الإيمان في بحر النقاء، في صفاء القصد في نور البهاء، في عبير من سنا طه سنائي. وشكرا، شكرا للمخرج يسري العرض.